يا مساء الخير، يا مساء النور، يا مساء الحب، يا مساء الورد، يا مساء السعادة، يا مساء كل حاجة حلوة في حياتكم. وش راكم حبوباتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، و la vidéo تاعي تلقاكم كامل بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. توحشتكم بزاف بزاف وعاودت رجعت لكم بروتين متنوع. اول حاجة نقولها لكم بنات، ديروا les j'aime هكا باش تشجعوني وتحمسوني ونولي ما نغيبش عليكم. وشكرا البنات اللي يخلوا لي les commentaires ويديروا لي les j'aime واللي يسقسيو عليا، واللي اول مرة تشوف قناتي ما عليها غير دير abonner وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. ومرحبا بكم كامل. وش نقول لكم، غبت عليكم على بالي مدة أسبوع، كنت مريضة، وعلى بالكم باللي ميمي يجيكم غير بالطاقة الإيجابية. كي نكون سلبية نشتي نحكمها على روحي، هذه هي. حاولت رجعت لكم وقابلتكم بالورد والحاجة الحلوة. ربي يحلي أيامكم يا أجمل وردات في حياتي. مهما نقول نغيب نغيب نغيب، بصح دايما وليتوا لي إدمان، دايما نحس حاجة ناقصة، دايما نتوحش تعليقاتكم، نتوحش les messages تاعكم اللي تبعثوهم لي في الانستغرام. واش نقول لكم، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنايا كنت كي نضت الصباح قلت ندير هكا نفطر، يعني على بالكم انا يعني ما نفطرش هكا، قولوا واش نحط لكم هكا، ممكن نذوق شوية من هذاك ال pâtisserie وخلاص. يعني دايما نشتي ندير لروحي هكا الجو، ونخلق الجو ونخلق الطاقة ايجابية نبدا بها نهاري. كيما نقولوا نشتي هذه الفترة الصباحية نقعد نخطط فيها وش راح ندير، مع انه كنت غايبة اسبوع على الدار، جيت لقيت داري في حالة الغبرة ما نحكي لكمش. قلت كنت راح نشارك معكم، وعلى بالكم كي يكون هذاك التزرزيق هذاك والميمان هذيك، وش نقول لكم، قلت خلي ما كلها نصورت فنينت شوية، بصح كملت صورت لكم شوية مقتطفات هنايا. بعد ما كنت كملت هناني كنت نحكي لكم بالصوت، ومن بعد كي خرج فيه بزاف الصوت تاع التلفزيون قلت نسجل لكم ال audio خير. كيما راكم تشوفوا هنايا كنت سيقت الدار كامل، هزيت كلش، مسحت الغبرة، سيقتها بالطبع، يعني مسحت الغبرة، مسحت الزجاج كما شفتوا تاع les tables، من بعد فرشتها ويا محلى قالوا كان يبقى. واش نقول لكم، المراة هي كلش، المراة كي تغيب على الدار خلاص دارها ترجع كارثة. انا كي نكون في الدار نكون مسيطرة، يعني ندير وقت للتنظيف، وقت لمسيح الغبرة، وقت كل حاجة و programme ها. تجيك هكا ظرف تغيبي عليه في الدار كلش يتبدل. كما راكم تشوفوا هنايا كي خشفيتو كيف كانوا les fauteuils، نديروا شوية تغيير هكا باش نفسيتنا بعد ترتاح. كنت بدلت la table هذيك تاع ال salle à manger، كنت رجعتها منا في الصالون، منا في الجهة هذه تاع الصالون عفوا. وكما تشوفوا les fauteuils بدلتهم هكا لاش تنبدل بحاجة عندي نحس بالراحة. وكما على بالكم واهم حاجة واللي على بالكم بها انا، المهم نعطر بخور، عنبر، désodorisant، المهم التعطير وخلاص. هذه اخر اللمسات، اللمسة هذه هي اللي تخليني نحس بالتعب اللي تعبته اليوم هذاك complet. كي نعطر خلاص تبان لي بلي الدنيا هذا وين صح نظافت. كيما راكم تشوفوا كملت فرشت الصالون، جيت هنايا تعطرت بيت القعاد. هذه راح نجاوب عليكم، نقول لكم اللي سقساوني على هذو les banquettes تاع هذو تاع ال fer forgé. شوفوا البنات ما لقيتش الصفحة اللي خدمت انايا، هذو كنت جبتهم في جهازي، ما لقيتش الصفحة اللي خدم لي، والله ما لقيتها، حوست عليها. بصح باذن الله اذا كان داني الزوج او رحت له راح نجيب الصفحة ونحطها لكم. هذه هي. وبالنسبة لل salle à manger تاع الصالون ثاني بال fer forgé، بزاف منكم يسقسيوني عليها، اني جاوبتكم. ثاني هذيك الزوج راح يسقسي لي، هذيك هو الزوج اللي دارها مانيش انايا، يعني هو راح يسقسي لي الراجل، لكن قال له OK حط ال numéro لانه ما عندوش صفحة، لكن سما اعطانا الاذن باش نحط ال numéro تاعو، راح نحطه لكم حبيباتي ومانيش راح نبخلكم. المهم راح ندير ما بوسعي باش نجيب لكم كامل التفاصيل عليهم. وهنايا في الغداء كنت درت انايا soupe ودرت معاها البوراك. ومن بعد قالت بعثت لي جارتي بكبوكه، الله الله كثر خيرها وربي يحفظها. هيا قلت نخلي برك نصور لهم البكبوكه مع البوراك. هذا ما كان، جات بنينه، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. هذه هي. من بعد مع العشية الطول ما كانش عندي، سما كانوا خاصيني حوايج، خرجت باش نقضي. اخي على بالكم انايا دائما نقضي كل شهر، نقضي القضيان الشهري و ça dépend. القضيان هذاك واش يحكم لي، ساعات يحكم لي شهر، ساعات يحكم لي 40 يوم، ساعات يحكم لي 45 يوم. يعني انا والوقت اللي نكون فيه في الدار، انا والتوفير ولا الاقتصاد اللي نديرو، بما انه زوج عباد. على بالكم انا دايما مخصصة مليون مليون، مخصصاته لكلش، للفاكهه، للخضره، اللحوم، الدجاج، هكا ravitaillement. المهم المليون هذاك نقضيه نجيب به وش كاين. ودائما دائما الحق يبقاو لي حوايج. المهم ما نخلي من المهم انا كل شهر مخصصة مليون للحاجات هذو. هذه هي بالنسبة للبنات اللي دائما يسقسوني على الميزانية وكيفاش منظمة وكيفاش ديري باش كيفاش فهمينا على القضيان الشهري، كيفاش تداخري المبالغ، est-ce que كي تخبي ولا لا. لا واش نقول لكم، انا ماشيش ندخل في التفاصيل هذه بزاف يعني، بصح انا يعني قلت لكم انا ندير مليون مليون نشري منه كلش يا البنات. par exemple الشهر هذا شريت مليون، الشهر الجاي تلقاوني نشري ب 300 ولا ب 400. على واه؟ لا خاطر ينقصوا لي حاجات قليله برك، سما ما يخصونيش بزاف. بما انه الشهر هذاك اللي نشري فيه بمليون نشري كلش بال double. par exemple نشري 4 كيلو سكر، نشري مثلا 2 كيلو روز، نشري مهم كلش بال double. كي يلحق عليا الشهر الاخر نلقى خاصني غير بعض الحوايج هكا، وسما نقضي يا ربي 300 400 ما نفوتش يعني. والمبلغ هذاك اللي فوقه، يعني هذيك 600 اللي تبقى ولا 500، اكيد راح تشري بها حاجة للدار. بغيتي روبو خاصك، بغيتي par exemple تخبيهم، تشري بها machine à laver ولا المهم تشري ما عند الحاجة اللي تسخفي عليها تشريها. على بها يعجبني هذا القضيان الشهري. يعني الشهر هاني نصرف فيه مليون، الشهر تلقاوني نصرف فيه غير 300 ولا 400، وال500 هذيك اللي تبقى نحاول نشري بها الحاجات اللي ناقصيني. كيما الشهر هذا كيما كنتم تشوفوا كنت جبت غير الحاجات اللي كانوا ناقصيني، كيما الطماطم، مازال لي رطل، زدت جبت رطل كيما راكم تشوفوا. الفرامج انايا يخلصوا لي، كيما الياورت هكا وهذو راهم نشتي نجيب هكا، وين يخلصوا اكيد راح يجيب الزوج هذا اذا بغينا ناكلو. ال crème fraîche وهذو، يعني الفرماج، الكاشير، الطون، هذو ما ناكلهمش بشكل يومي، هذو ياكلهم الزوج. و crème fraîche ساعات كي ندير les gratins نستعملها. كيما تشوفوا العجائن كان عندي العدس، كان عندي كيلو، زدت جبت كيلو. كيما راكم تشوفوا الزيت ما جبتش، الفرينة ما جبتش عندي، السكر عندي، الحاجات تاع التحليات عندي بقاو لي من الشهر اللي فات. كيما تشوفوا الزبدة بقات لي، بقى لي كيلو، يعني راكم تشوفوا جبت ال boîte هذه الصغيره. كيما العظام الشهر اللي فات كنت شريت 25 عظمه، ما استعملتهمش كامل، استعملت واحد 15 عظمه، بقاو لي 10 عظمات. الخطرة هذه جبت غير 10. كيما راكم تشوفوا، كيما نعت لكم الورقه، الشهر هذا ها هو قد ما جاني 348 normalement. دوك نقدم الورقه، هي normalement 48. هذه هي يعني الحاجات الصوارد اللي يبقاو لي. مثلا بغيت نغير ديكور في داري ولا هاني نغيرو، مهم كل شهر و la somme اللي طيح لي. هذه هي. هنا كنت جبت شوية شوية كما راكم تشوفوا، كنت رتبتهم كامل، رتبت الحوايج اللي يتحطوا في الفريغو، هاهم في ال frigo. les pâtes وكيما على بالكم رجعتهم في les boîtes هذو تاع البلاستيك. المنظمات هذو هايلين ويسهلوا علينا. هنايا ثاني العظام كنت حنحطهم ونشري الزيتون. المهم هكا لقيت روحي انا القضيان شهري بزاف خرج عليا. نتمنى اللي تقضي قضيان شهري هكا ولا تخلي لي في les commentaires. هذا ما كان حبوباتي، نتمنى يعجبكم الروتين، نتمنى نكون فدتكم ولو بحاجة صغيرة ولا تكونوا نحيتوا على بالكم. وش نقول لكم نحبكم وشكرا على دعمكم، شكرا على كلش. ربي يخليكم ليا ان شاء الله. نقول لكم نحبكم نحبكم، وانتظروني في فيديوهات قادمة ان شاء الله كلها حماس وتغيير. هذا ما كان نقول لكم مع السلامة حبوبات.